محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في بيان الوجوه المدعاة لتصوير الجامع على القول بالأعم، وذكرنا الوجه الأول والثاني. أما الوجه الثالث ففيه قياس لألفاظ العبادات على الألفاظ الموضوعة للأعلام الشخصية. فمثلا لو سمى الوالد ولده باسم علي، فهذا الولد يبقى اسمه علي، سواء كان طفلا أم شابا أم كبيرا، يعني في مختلف حالاته، وسواء كان تام الخلقة أم لا نقصت بعض أعضائه، كما لو قطعت يده أو قطعت قدمه، فلا تتغير التسمية بسبب تغير الحالات بالنسبة لهذا الفرد، فيبقى زيد هو زيد، سواء كبر صار ثمينا أم صار ضعيفا، صار أسمر أم صار أبيض، تام الخلقة أو نقصت بعض أعضائه. كل هذه الحالات يبقى اسم زيد صادقا عليه ويستعمل فيه استعمالا حقيقيا. يقولون وهكذا الحال في ألفاظ العبادات، فإن الشارع المقدس وضعها لهذه العبادة المخصوصة، ولا يضر بعد ذلك اختلاف حالاتها. مثلا الصلاة، الشارع وضع لفظ الصلاة علما للعبادة المخصوصة. أما اختلاف حالات الصلاة من كونها من ركعتين أو 3 ركع أو 4 ركع، صلاة قصر، صلاة تمام، صلاة واجدة لجميع الأجزاء، صلاة فاقدة لبعض الأجزاء، فهذا اختلاف في الحالات، والاختلاف في الحالات لا يضر في صدق التسمية عرفا. كما في لفظ زيد، اختلاف حالات زيد لا يؤدي إلى تغير الاسم، هكذا في الصلاة اختلاف حالات العبادة من حيث الأجزاء والشرائط لا يضر في صدق الاسم، بل الاسم يبقى صادقا على جميع الحالات ولا يتغير بتغير الحالات. هذا هو الوجه الثالث. الجواب: قياس ألفاظ العبادات على الأعلام الشخصية قياس مع الفارق. لماذا؟ وذلك لأن اسم زيد إنما وضع لهذا الوجود الخاص، وكما درسنا في محله في الحكمة المتعالية إن كل شيء يمتاز عن الآخر بوجوده الخاص، تشخص الشيء بوجوده، وما لم يتشخص لم يوجد. أما الحالات والصفات والأعراض
فهي أمور عارضة وكاشفة، لا أنها هي سبب الوجود وسبب التشخص. التشخص بسبب الوجود لا بسبب الأوصاف والحالات العارضة. فزيد له وجود واحد، زيد له وجود واحد. أما الأعراض الطارئة عليه، كونه سمينا أو ضعيفا، تام الأجزاء أو غير تام الأجزاء، فهذه تؤثر في وجوده أو لا تؤثر في وجوده؟ لا تؤثر في وجوده، لأن وجوده واحد، وهذا الوجود الواحد لا يتغير بتغير الأعراض والحالات الطارئة على زيد، يبقى الوجود هو. وبما أن الوجود لزيد باق هو، فاسم زيد يبقى يطلق على هذا الوجود كما هو. الشخص الذي أسميناه علي تشخص بوجوده، زين وجوده يتغير أو لا يتغير منذ الصغر إلى الكبر وباختلاف الحالات، يبقى الوجود واحدا. فلفظ علي وضع لهذا الوجود الواحد، وبما أن هذا الوجود الواحد لا يتغير بسبب تغير الحالات، فاسمه لا يتغير. بينما في محل كلامنا لفظ الصلاة وضع للمركب المتكون من مجموعة من الأجزاء والمشروط بجملة من الشرائط، وهذا المركب متشخص ومنضبط أم ليس متشخصا ولا منضبطا؟ الجواب ليس متشخصا ولا منضبطا، إذ أن الأعميين لم يستطيعوا تحديد الأجزاء التي يحتوي عليها هذا المركب. وإذا كان غير متشخص فهو يختلف من حالة إلى حالة ومن مورد إلى مورد، فقياسه على الألفاظ الموضوعة للأشخاص قياس مع الفارق. ما هو سبب كون قياس مع الفارق؟ في الأعلام الشخصية توجد حقيقة واحدة لا تتغير بتغير الحالات، أما في ألفاظ العبادات فموضوعة للمركبات غير المنضبطة، مرة تتكون من 10 أجزاء، مرة من 15 جزءا، مرة من 20 جزءا، فهي تتغير بتغير الحالات. ولذلك قياسها على الأعلام الشخصية قياس مع الفارق. قال ثالثها أن يكون وضعها، وضع من ألفاظ العبادات، كوضع الأعلام الشخصية كزيد. ما هو وجه الشبه من يا جهة؟ فكما لا يضر في التسمية فيها، يعني وين؟ في الأعلام الشخصية، تبادل وتغير الحالات المختلفة من الصغر والكبر ونقص بعض الأجزاء كاليد والرجل أو زيادة بعض الأجزاء، هذا لا يضر في التسمية، يبقى زيد شنو؟ هو زيد. يقول كذلك فيها، يعني شنو كذلك؟ يعني لا يضر تبادل الحالات المختلفة في ألفاظ العبادات، كونها من ركعتين يعني صلاة قصر أو صلاة تمام، صلاة مختار أم صلاة غير المختار، هذا لا يضر في صدق التسمية.
حالها حال الأعلام الشخصية. وفيه أن الأعلام، يعني يريد يقول هذا قياس مع الفارق، أن الأعلام الشخصية إنما تكون موضوعة للأشخاص. والتشخص بأي شيء يكون؟ بالوجود. التشخص بالوجود، والتشخص إنما يكون بالوجود الخاص لزيد مثلا، أو الوجود الخاص لعلي. هذا الوجود الخاص يتغير بسبب تغير الحالة؟ لا يتغير. وجود زيد الخاص يبقى نفس الوجود، وإن تغير طوله أو عرضه أو وزنه أو غير ذلك. ويكون الشخص كزيد مثلا حقيقة باقيا ما دام وجوده باقيا. فالمدار على مدى شنو؟ على الوجود. أما الأوصاف والحالات فلا دخل لها، هذه عوارض. ويكون الشخص حقيقة باقيا ما دام وجوده باقيا، وإن تغيرت عوارضه من الزيادة والنقصان وغيرهما من الحالات والكيفيات، صار أسمر، صار طويلا، صار قصيرا، قطعت يده، قطعت قدمه، هو يبقى وجوده الخاص. هذه عوارض لا تؤثر. فكما لا يضر اختلافها، اختلاف من؟ كما لا يضر اختلافها، يعني اختلاف العوارض من الزيادة والنقصان، هذا لا يضر في التشخص، لأن التشخص إنما يكون تبعا للوجود الخاص. كذلك لا يضر اختلافها، يعني هذه العوارض لا يضر وين؟ في التسمية. أصلا لا يؤثر على التسمية، التسمية تبقى على حالها. كما أنه لا يضر في الوجود لا يضر في التسمية. وهذا بخلاف ما نحن فيه وهو ألفاظ العبادات، وهذا بخلاف مثل ألفاظ العبادات مما كانت موضوعة للمركبات من أجزاء والمقيدات بالقيود والشروط. زين، شنو وجه الاختلاف؟ أنا ذاك وجود متشخص، أما هذا غير متشخص. ولا يكاد يكون، يعني ولا يكاد شيء موضوعا له إلا ما كان جامعا لشتاتها وحاويا لمتفرقاتها. يعني شو يريد يقول؟ يريد يقول في ألفاظ العبادات موضوعة للمركبات، وهذه المركبات هل هي منضبطة ومتشخصة أم لا؟ ليست منضبطة ومتشخصة. لماذا ليست منضبطة ومتشخصة؟ على القول بالصحيح أم على القول بالأعم؟ على القول بالأعم. يعني على القول بالأعم هذه المركبات غير متشخصة، ولذلك لا يمكن أن تقاس على الأعلام الشخصية، بخلاف من قال بالصحيح فإنه يستطيع أن يوجد الجامع أو أن يستخرج الجامع بين الأفراد الصحيحة كما تقدم، وهو اشتراكها في الأثر ككون الصلاة معراجا. فعلى القول بالصحيح نستطيع أن ننتزع الجامع ونجعل هذا الجامع هو الموضوع له فيكون متشخصا، بينما على القول بالأعم لا يمكن أن ننتزع الجامع فلا يمكن أن يكون متشخصا. هذا اللي يريد يقول المصنف. أعيد لك العبارة: ولا يكاد يكون موضوعا له، يعني لا يكاد يكون شيء موضوع له في ألفاظ العبادات إلا على القول بالصحيح، لأننا يمكن أن نستخرج الجامع إلا ما كان جامعا
لشتاتها، شتات من يعني جامع لأفراد العبادات، وحاويا لمتفرقاتها يعني أفراد العبادات المتفرقة. فإذا كان يوجد لدينا جامع يمكن أن يكون الجامع هو الموضوع له، وهذا الجامع متى يمكن تصويره؟ كما عرفت في الصحيح منها، فإنه يمكن تصوير الجامع ويمكن أن يكون هو الموضوع له. وهذا كأنه أنت تكمل العبارة، وهذا بخلافه على القول بالأعم، إذ لا يوجد هناك جامع لكي يكون هو الموضوع لألفاظ العبادات. والنتيجة قياس ما نحن فيه على الأعلام الشخصية قياس مع الفارق على القول بالأعم، أما على القول بالصحيح المسألة صحيحة ولا إشكال فيها. رابعها الوجه الرابع أيضا فيه قياس وتشبيه للوضع في ألفاظ المعاملة، عفوا في ألفاظ العبادات، قياسه وتشبيهه بالوضع في المعادين والمركبات العرفية. فإن العشاب مثلا حينما يركب دواء من مجموعة من الأعشاب ويصنع لنا معجونا للشفاء دواء، أو الصانع الذي يصنع السيارة أو الطائرة أو الكمبيوتر أو غير ذلك، هو يصنع ذلك الشيء من مجموعة من الأجزاء يركبها ويضم بعضها إلى بعض، ثم يضع اللفظ لهذا المركب الواجد لجميع الأجزاء. يعني حينما يصنع الحاسب أو الحاسوب يطلق لفظ كلمة الحاسوب على ماذا؟ على المركب التام المشتمل على جميع الأجزاء المكونة للحاسوب. أو حينما يطلق كلمة السيارة يطلقها على هذا المركب التام الشامل لجميع الأجزاء المكونة للسيارة مثلا. فيضع اللفظ، الصانع يضع اللفظ للمركب التام الواجد لجميع هذه الأجزاء، ولكن بعد ذلك الصانع أو العرف يتسامح في إطلاق اللفظ على الفاقد لبعض الأجزاء. يعني لو نقصت بعض أجزاء المركب أيضا العرف ماذا يسميه؟ يسميه بالتسمية الخاصة. يقول وهكذا في ألفاظ العبادات. المولى سبحانه وتعالى هو الذي أمر بهذه الصلاة المركبة من أجزاء، فهو الصانع لهذا المركب، وجعل ووضع له لفظ الصلاة. فلفظ الصلاة موضوع للمركب التام المشتمل على جميع الأجزاء والشرائع. ولكن قد يطلق لفظ الصلاة اللي هو علم الموضوع، لفظ الصلاة للمركب التام،
قد يطلق على الفاقد لبعض الأجزاء، كما لو فقدت الصلاة السورة مثلا أو فقدت التشهد، أيضا العرف ماذا يسمي هذا الفعل؟ يسميه صلاة. وهذا الإطلاق هو إطلاق حقيقي بإحدى صورتين. الصورة الأولى الحقيقة الادعائية أو المجاز السكاكي، حيث ادعى السكاكي كما بينا سابقا أن المجاز في الاستعارة ليس هو استعمال اللفظ في غير ما وضع له، بل هو استعمال لللفظ فيما وضع له، والتجوز في أمر عقلي وهو افتراض ما ليس مصداقا افتراضه مصداق، كما في الرجل الشجاع. فحينما نستعمل كلمة الأسد في الرجل الشجاع، هذا استعمال حقيقي أم مجازي؟ هذا استعمال حقيقي، بمعنى أننا افترضنا واعتبرنا وادعينا أن الرجل الشجاع هو مصداق من مصاديق الحيوان المفترس، ثم استعملنا كلمة أسد في الحيوان المفترس في معناها الحقيقي، ولكن العناية حصلت في أي شيء؟ العناية في اعتبار الرجل الشجاع مصداقا من مصاديق الحيوان المفترس. وهكذا نقول فيما نحن فيه. فلفظ الصلاة موضوع للمركب التام، ولكننا نستعمله في المركب الناقص بأي طريقة؟ بأن ندعي بأن المركب الناقص هو مصداق للمركب التام. الصلاة الفاقدة للسورة ندعي أنها فرد ومصداق للصلاة التامة الكاملة، ثم نستعمل لفظ الصلاة في الصلاة الفاقدة للسورة. نستعمل لفظ الصلاة استعمال حقيقي لو مجازي؟ استعمال حقيقي على طريقة السكاكي، لأننا ندعي أن الصلاة الفاقدة للسورة هي مصداق حقيقي للصلاة الكاملة، كما ادعينا أن الرجل الشجاع هو مصداق للحيوان المفترس. فهذا استعمال حقيقي. إذن لفظ الصلاة وضع للصلاة الكاملة التامة، ولكنه يستعمل في الصلاة الفاقدة لبعض الأجزاء استعمالا حقيقيا على طريقة المجاز السكاكي. هذه الصورة الأولى. الصورة الثانية أن نقول لفظ الصلاة وضع للصلاة التامة، ولكنه استعمل مرة أو مرتين أو 3 مرات، استعمل وأطلق على الصلاة الناقصة الفاقدة لبعض الأجزاء، وبسبب ذلك حصل وضع تعيني
للفظ الصلاة في الصلاة الناقصة بسبب استعمال لفظ الصلاة مرة أو مرتين في الصلاة الناقصة. وإذا تحقق الوضع التعيني فتطلق لفظة الصلاة حتى على الصلاة الناقصة، ويكون إطلاقها حقيقيا أم مجازيا؟ سيكون إطلاقها حقيقيا. فلذلك يتسامح العرف ويحصل عنده أنس ذهني بسبب الاستعمال. يحصل بيننا وبين بين لفظ الصلاة وبين الصلاة الناقصة الفاقدة لبعض الأجزاء. سؤال: ما هو المنشأ لهذا الأنس الذهني؟ احنا العرف قلنا شو يصير عندهم؟ أنس ذهني بين اللفظ الموضوع للصلاة التامة وبين الصلاة الناقصة. ما هو منشأ هذا الأنس الذهني؟ الجواب: منشأه أحد أمرين. الأمر الأول المشابهة في الشكل، فإن الصلاة الفاقدة للسورة تشابه وتشاكل الصلاة الكاملة التامة، وبسبب هذه المشابهة في الشكل يستعمل العرف اللفظ الموضوع للصلاة الكاملة. وين يستعمله؟ في الصلاة الناقصة. لماذا يستعمله؟ لوجود شبه في الشكل. السبب الثاني هو المشابهة في الأثر، فإن الصلاة الناقصة الفاقدة للتشهد مثلا هي صلاة صحيحة وتسقط الأمر ولا يجب فيها لا الإعادة ولا القضاء، فهي من حيث اشتمالها على المهم من الأجزاء تشبه الصلاة التامة في الأثر المترتب عليها. إذن إطلاق لفظ الصلاة على الصلاة الناقصة بسبب الأنس الذهني، والأنس الذهني سببه إما المشابهة في الشكل وإما المشابهة في الأثر، وأحيانا يكونان معا. يعني شنو يكونان معا؟ هم مشابهة في الشكل وهم مشابهة في الأثر. فالصلاة الفاقدة للسورة سهوان مثلا هم هي تشبه الصلاة التامة من حيث الشكل، وهم تشبهها من يده من حيث الأثر. ولذلك المصنف يعطفهما بالواو، يقول في الشكل وفي الأثر، لأنهما قد يجتمعان معا. المهم النتيجة يكون إطلاق لفظ الصلاة على الصلاة الناقصة يكون مجازيا أم حقيقيا؟ يكون إطلاقا حقيقيا. الخلاصة خلقص المطلب. يقول هذا صاحب هذا الوجه، يقول اللفظ أولا وفي البداية وضع للصلاة الكاملة التامة،
يعني الصلاة الصحيحة أم الأعم من الصحيح؟ للصلاة الصحيحة، الصلاة الكاملة المتكونة من الأجزاء والشرائط، ولكنه يستعمل في الصلاة الناقصة استعمالا حقيقيا بإحدى طريقتين: إما على طريقة المجاز السكاكي بأن نعتبر أن الصلاة الناقصة هي مصداق حقيقي للصلاة التامة، وإما لا، مو على طريقة المجاز السكاكي، وإنما نقول حصل الوضع التعيني بسبب الاستعمال الذي أدى إلى الأنس الذهني. كيف أدى إلى الأنس الذهني؟ بسبب المشابهة في الشكل أو المشابهة في الأثار. قال: رابعها أن ما وضعت له الألفاظ، يا ألفاظ العبادات، ابتداء هو الصحيح التام الواجب لتمام الأجزاء والشرائط، إلا أن العرف يتسامحون كما هو ديدن العرف، لا يبتني على الدقة العقلية، أغلب الأمور مبنية على التسامح. يتسامحون كما هو ديدن العرف، ويطلقون تلك الألفاظ، يا ألفاظ كلفظ الصلاة مثلا، على الفاقد للبعض، يعني الفاقد لبعض الأجزاء والشرائط. زين. وهذا الإطلاق يكون إطلاقا حقيقيا بإحدى طريقتين: الطريقة الأولى تنزيلا له، يهو له الفاقد لبعض الأجزاء منزلة الواجب، يعني اعتباره كأنه واجب، اعتباره أحد مصادق الواجب على طريقة المجاز السكاكي. لذلك يقول: فلا يكون مجازا في الكلمة، بل المجاز في الادعاء والإسناد، على ما ذهب إليه السكاكي في الاستعارة التي هي التشبيه، لكن لم يذكر المشبه فيه، وإنما ذكر المشبه به فقط. المشبه غير مذكور، المشبه به مذكور. كما لو قلت على الرجل الشجاع ماذا تقول؟ أسد. السكاكي شو؟ اعتبرنا الرجل الشجاع مصداق من مصادق الحيوان المفترس، فاستعمال لفظ الأسد يكون استعمالا حقيقيا. هكذا في محل كلامنا. إذن هاي الطريقة الأولى. الطريقة الثانية: بل يمكن دعوى صيرورته، صيرورة من؟ صيرورة اللفظ، حقيقة فيه، في من؟ في الفاقد لبعض الأجزاء بعد الاستعمال، يعني بعد أن استعملنا اللفظ في الفاقد لبعض الأجزاء حصل عندنا وضع تعيني، فصار اللفظ موضوعا حتى للفاقد بسبب هذا الاستعمال. بعد الاستعمال فيه، في من؟ في الفاقد كذلك، يعني أن نستعمل اللفظ الموضوع للكامل نستعمله في الفاقد تنزيلا للفاقد منزلة الواجب. هذا الاستعمال سيؤدي إلى ماذا؟ إلى الوضع التعيني. بل يمكن دعوى صيرورته حقيقة فيه، يعني في الفاقد، بعد الاستعمال، يعني استعمال اللفظ فيه، يعني في الفاقد كذلك، يعني شنو كذلك؟ يعني تنزيلا له منزلة الواجب. طبعا استعماله فيه دفعة أو دفعات عديدة، هذا ما يضر هذا، من دون حاجة إلى الكثرة والشهرة، يعني من دون الحاجة إلى كثرة الاستعمال أو اشتهار الاستعمال،
هذا ما نحتاج له، وإنما نحتاج الاستعمال مرة أو مرتين بهذه الطريقة، يعني تنزيلا له منزلة الواجب. هذا يكفي للوضع التعيني. زين، لماذا يكفي للوضع التعيني؟ قلنا لحصول الأنس. اللي شنو سبب حصول الأنس؟ المشابهة. قال للأنس. هاي للأنس هذا تعليل، هاي اللام تعليلية، تعليل لقوله من دون حاجة إلى الكثرة في الاستعمال والشهرة. لماذا لا نحتاج؟ يقول للأنس الحاصل من يا جهة، من جهتين. أولا من جهة المشابهة في الصورة، لأن الفاقد لبعض الأجزاء مشابه في الصورة والشكل واجد لجميع الأجزاء. أو هذا الثاني، أو المشاركة في التأثير في الأثر، فإن الناقص بعض الأجزاء أثره نفس أثر الواجد لجميع الأجزاء. يقول هذا الكلام كله كما في أسامي المعادين الموضوعة ابتداء لخصوص مركبات واجدة لأجزاء خاصة، كما مثلا أي مركب من المركبات والمعادين علاج خاص يركبه العشاب من 10 أجزاء ويضع اللفظ لهذه 10 أجزاء، لكن إذا فقد جزءا بعد ذلك يتسامحون في الإطلاق، إما من باب المجاز التكاكي وإما من باب الاستعمال مرة فيحصل الوضع التعيني. يقول كما في أسامي المعادين والمركبات العرفية الموضوعة ابتداء لخصوص مركبات واجدة لأجزاء خاصة، يعني موضوعة للمركبات التامة، حيث يصح إطلاقها هذه المعادين على الفاقد لبعض الأجزاء. زين، بسبب الأنس الناشئ من المشابه. هاي المشابه صفة علما للفاقد، حيث يصح إطلاقها على الفاقد لبعض الأجزاء. هذا الفاقد المشابه له علما للواجد لجميع الأجزاء، المشابه للتام صورة شنو؟ والمشارك له في المهم أثرا. لذلك قلنا عطفها بالواو. الأنس الذهني تارة يكون بسبب المشابهة في الصورة، وتارة يكون بسبب المشابهة بالأثر، وأحيانا يكون بهما معا، هم مشابهة في الصورة وهم مشابهة في الأثر، لأن الصلاة الفاقدة للصورة مشتملة على المهم من أجزاء الصلاة، فيترتب عليها أثر الصلاة، وكذلك صورتها صورة الصلاة فيطلق عليها لفظ الصلاة. قال حيث يصح إطلاقها على الفاقد لبعض الأجزاء، وهذا الفاقد هو المشابه له، يعني مشابه للتام من جهتين. صورة، فإن صورة الفاقد نفس صورة الكامل، والمشارك هاي هم صفة للفاقد لبعض الأجزاء، يشارك التام في المهم أثرا. يعني شنو في المهم أثرا؟ يعني يشاركه في الأجزاء المهمة التي يترتب عليها الأثر. الفاقد لبعض الأجزاء يشابه الكامل في الأجزاء المهمة التي يترتب عليها الأثر، كالأركان. الصلاة الفاقدة للسورة تشابه الصلاة الواجدة للسورة، تشابه من يجه في اشتمالهما على الأجزاء المهمة التي يترتب عليها الأثر، والمشارك في المهم أثرا. زين، حيث يصح إطلاقها تنزيلا. هاي تنزيلا أو حقيقة ترجع المن لقوله حيث يصح إطلاقها
حيث يصح إطلاقها على الفاقد. إطلاقها على الفاقد بها طريقة، قلنا بإحدى طريقتين: تنزيلا وهي طريقة المجاز السكاكي، أو حقيقة بالوضع التعيني بسبب الاستعمال. إذن خلاصة الكلام هي موضوعة للصحيح، لكنها تستعمل في الفاقد إما تنزيلا أو حقيقة كما بينا وفيه يأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. إذا خلت الحسينية نذهب إلى الحسينية، إذا بقي فيها الزوار